صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جمعة مباركة. Alors اليوم on va parler على les plantes les faciles à entretenir, surtout pour les débutants ou là par exemple ما عندهمش شكون يقابلهم يديبلاسيو بزاف et tout وخصهم يتوج فيرت في الدار. Du coup ما يعرفوش exactement واسم يليق. On va parler surtout على les plantes d'intérieur, les rustiques يحملوا يصبروا و je dirais pas impossible mais rarement فاين توصلوا تقتلوهم ولا باش يموتوا. Donc on va commencer. La première plante c'est une plante basique اللي normalement كامل تعرفوها, chlorophyton ou la plante araignée. Qu'elle est verte, qu'elle est araignée, ça dépend. Alors c'est une plante اللي تجي intérieure quand vous pouvez la mettre à l'extérieur, mais à l'extérieur تكون شويه soit les feuilles تاعها ينحرقوا ولا بالريح تنقرض, ça dépend, mais à l'intérieur تكون bien propre. تنجمو تعملوها في un endroit lumineux comme aussi تنجمو تعملوها في un endroit moins lumineux, je dirais pas sombre parce que كامل les plantes يحتاجوا strict minimum à la lumière pour faire leur photosynthèse, mais c'est parmi les plantes les ما يشرطوش في la lumière, donc تنجمو تعملوها في un endroit moins lumineux comme si تحمل les écarts تاع l'arrosage, c'est-à-dire bon c'est pas celle-là mais عندي واحده اخرى لي باغ اكزومبل دي فوا بالشهر ما نسقيهاش نورمال ما تشكي ما والو, لا كروسونس تاعها لي رابيد, البوتوراج تاعها لي اوسي فاسيل, هادو وتعملوهم في الماء يطلعوا لكم لي غاسين et vous aurez des bébés araignées. Voilà, sinon non c'est comme حاجه وهي l'arrosage. certes تحمل لي كال d'arrosage mais c'est pas ça veut dire كي ما تسقيها شهر تمشي تسقيها بدون. Voilà, donc la quantité ce qu'il faut, ماشي شويه ناقص وماشي شويه اكثر. كيش تعملوا تطحيو صباعكم هنا في التراب فريمون تونفونسي وماشي غير في لا سيرفاس وتشوفوه الا humide با لا بين كان ناشف تعملوا تسقيوها, مي تنجم تسمح فيها حتى ل 2 سيمين ما يصرى لها والو. هذه لا بروميير. لا دوزيام سي نقولوا هذه langue de belle-mère, Saint-Sévérien. C'est une plante grasse. حتى هي كاين اللي يعملوها على l'extérieur, bon تكون moins شابه على هكذا, على باغ كي تكون على l'intérieur تكون محيده. دونك حتى هذه تنجموا تعملوها في ان endroit lumineux comme تنجموا تعملوها في ان endroit sombre. c'est parmi aussi les plantes اللي ما يحتاجوش بزاف لا lumière وما تحبش بزاف الماء. دونك سي اون بلانت غراس. كي دي بلانت غراس معناتها كونتيتي تاع الماء ماشي بزاف ولا فريكونس اوسي تكون قليله. دونك هذه اون فوا في 10 جور 15 جور سا ديبوتينا ولا كونتيتي اللي سقيت بها. دونك فوالا. troisième plante كاين هذا الكاويتشو, كاين هادو, كاين لي فيغ, هادوك لي فيرت généralement نصيبهم برا, سي سبيسيالمون اكستيريور. كاين اللي منها لانتيريور بو امبورط, لي هادو اللي يجيو هكذا باناشي, كاين اللي في الروج, كاين اللي في الصفر, كاين اللي هكذا. كاين كمان هادو سي purement à l'intérieur. aussi يحملوا une lumière ناقصه. l'arrosage aussi ما خصش كترو, دونك كونتيتي شويه و فريكونس فريمون قليله. دونك اون فوا حتى هي في 10 جور كيف هاكي السان سيفيريا. دونك فوالا. زيد اسم عندكم لي بلانت غراس, لي كاكتوس راهم باينين, تنجموا تعملوهم à l'intérieur comme à l'extérieur, un endroit lumineux comme un endroit non lumineux, moins lumineux plutôt. l'arrosage bien sûr c'est comme les cactus ou les succulentes. les plantes grasses vraiment خصكم تقصوا la fréquence تاع الماء باسكو هذيك هي الحاجه اللي تقتلهم. on dit plante grasse معناتها عندها un liquide à l'intérieur, donc ما تحتاجش ما بزاف. فوالا كما الكالونكوي كما ايونيوم, c'est des plantes grasses اللي ما يحتاجوش بزاف الماء ou par exemple ils sont faciles à entretenir. donc تنجموا تخليهم في الدار نورمال ما يصرى لهم والو, تسبحوا فيهم une semaine حتى ل 15 jours ما يصرى لهم والو. زيد اسمهم لي بلانت
بون هادو سي بروميير دوغري جوغ تخليهم في الدار ما يصرى لهم والو فاسيل. هو اسمها تاني باش نقولكم على هاد لي بلونط اللي قلتهم كامل. عندكم لاغيني السانسيفيريا ايتو سي دي بلونط ديبوليونت دونك حاجه مليحه. en plus de ça rarement فين يكونوا attaqués par par les nuisibles. Voilà. دونك حاجه مليحه اللي ما يفهمش لي مالادي تو كاينوا هادو قليل فين يمرضوا اباري اللي تكون قدامهم اي بلونط مريضه وتعديهم سي تو تافي نورمال. مي باش نويزيبل اتاكيهم غارمون. زيد تاسن كاين هاد لا بلونط سي اون بلونط دامبورطاسيون حتى هي اون بلونط ديبوليونت بلونط بورت شانس عليها كوما البامبو. فوالا تجي هكذا انا تعجبني. سي دي فوي شويه خشان فيرت سي تو مي كي تكون كبيره تكون تحمق تحسبها تاع بلاستيك ماشي تاع بصح. زاميوكولكا ولا بلونط زد حتى هي تحمل لي زيكار تاع الماء دونك تنجمو تسمحوا فيها حتى ل 3 سيمين نورمال. aussi تنجمو تعملوها في دي زوندروا موان لومينو دونك سي بارمي aussi سي بارمي لا ليست تاع لي بلونط اللي ما يحتاجوش بزاف لا لوميير. فوالا كاين لا فوجار مي لا فوجار هادي سي بيغمون انتيريور كاين تاع الانتيريور كاين تاع الاكستيريور حتى هي ما تحتاجش بزاف اونتروتيان ميزا بار لا روزاج. ولا روزاج كاين يقول لك اون بلونط تحب الماء وي تحب الماء ما صافي با دير تسقيها كل يومين ولا مي خص تفابوريزيها باش تبقى لها لي فاي تاعها يكونوا هكذا ما ينشفوش. زيد كاين البوتوس لو بوتوس فوالا هذا قلت لكم كان مقروط مي فوالا كان تميزو سنا نوري لكم. راه يخرج لي دونك ميم وين قراد ولا لي فاسيل باش تعاود تغبرونيوه. دونك سي اون بلونط بون هذا لو فير ينجم يجي في ان اندروا موان لومينو تنجمو تعملوه اللي ما عندهمش بزاف لا لوميير ينجمو يعملوه. مي باغ كونط لي بوتوس باناشي ولا نو جو بريفير يكونوا في ان اندروا لومينو. شحال ما تكون لا لوميير شحال ما لا بلونط تكون لا كولور تاعها تكون شابه. زيد سام عندكم هادي لوغاي ديليفون ا لوكازيون تاع انا تبان لي بارمي لي بلونط روستيك. فوالا عندكم المونستيرا اوسي شو هادي كانت مريضه فضربها البرد باسكو نحل بزاف الطاء مي سينو هاودي هتخرج كاين هكذا. فوالا هامادو دونك ميم وتمرض ولا مي لا مونستيرا اتاكا بزاف بار لي شامبينيون اي تو دونك شويه. عندكم اوسي شيفليرو حتى هي اون بلونط روستيك كاين اللي يعملها على الاكستيريور مي لا كولور تاعها تكون شويه ماشي شابه وما تحبش الماء بزاف اوسي دونك ميم تسمح فيها 2 سيمين نورمال. اوسي ما تحبش كورون دار بوكا لي بلونط جينيرالمون ما يحبوش كورون دار. زيد دسم نورمالمون سي تو. دونك اون بروميير لو اللي ما يعرفش عندكم بلونط ارينيي لونغ دو بيل مير كاويتشو لي بلونط غراس كامل لي سيكولونت زاميوكولكا لي بوتوس فيغ اللي بايزاف ما عندهمش لا لوميير عاود يجي موراها بون كاويتشو سينسيناه شيفليرا مونستيرا اي l'oreille d'éléphant. Je pense que هادو هما les plantes les vraiment rustiques, faciles à entretenir, rarement attaquées par les nuisibles ويحملوا جوغ تخليهم تسمح فيهم ماشي مفشين تسمح فيهم 1 سيمين 2 سيمين حتى ل 3 سيمين ما يشكيوش. فوالا جيسبر كو هاد الفيديو يكون شويه عاونكم. à la prochaine نهاركم مبروك.